حقا سمعتي بالخبر؟ يا خبر خيي. اسمعي. أولا أهنئ نفسي وأخواتي بمناسبة عيد المرأة، لم يتسابق لرفع الراية التقدير والاعتزاز. اسمعي. ايش تسوون؟ ايش تسوون؟ شنو؟ بويا اسمع اسمع الخبر، اسمع. يا خبر. اسمع اسمع الارانب الارانب. إيه؟ 20 مليون يعطونه. ايه. يعطون للارمله. خوش. او يعطونا تقاعد. إيه؟ ويعطونا فليسات وفوقها رجل. جاش مالك؟ تعال حط الحشري. تعال ياخذ شين. بويا هاي زلم ضالة. اول مرة لا حافة ولا سابحه. ليش مالنا؟ يا مخيسه. حتى زي بويا انت ما جبنا شيء. هي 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 تو مرة حفي. انت شنو هاي؟ هاي جوليت كاملة بالاعلان ما ويا سيدنا سويت 20 مليون يعطونا. 20 مليون. ولا غفر واحدنا. يا لا كذا. بويا فلوس ضالة زلم. بويا تاتو، ايش تاتو؟ سو تاتو. يا ويلي قلنا تاتو. ها؟ ما انت ما تاتو؟ ما يبين بويا ما يبين. انت حاجة تقول سعفه، انت ما تاتو؟ علي كم على التاتو على ياخذ كم اي قواضي كم انا موجود. وانا بين كويسة. ها؟ بين كويسة. انت لابس اهلي هوب والله صلوات؟ هلا. وانا زي العسكري. زي العسكري، ما شو انا ماخذك؟ يا. انا محظي ربي مظلوم محرومان. تسوينا زينة وشفنا رجل تعال. مثل ما مات رجولتهم. عندك خوش حال 20 مليون لك. ايه. والله جديد. انا ابوي اعطيك نص. عمي الدولة ايش قالت؟ مو 20 مليون؟ من هاللحيه انا اطير اللي ياخذ على حسابي. الله واديك ابوي. ابوي فوق من عندنا. وزين ما طاح فلوس خليه يطم. يا لو يبيع البطة ما تم يوفر. وين لك انا الفلوس؟ ابوي من فدوى الهالشهامه. إيه. والله وجبنا رجيل. ابوي مثل عندك وجه مثل عالم؟ لا. عندك حواجب؟ لا. ابوي امشي الفقرة. عندك مناخر؟ لا. شو سنونك فرق؟ لحيتك اللي جاي. ابوي انا كل مواصفات بيه. ابوي حفي. ليش ابوي حفي؟ حفي هسه تجي كل واحد منها مثل شبه. حفي مثل النسوان. ابوي هو يحب غير. شو الدخلة الجقايه؟ ودخل النارجيله. طيني سيجارة. مليت معك انا. حقك حكي ما ياكل خبز. وشو؟ إيه، ما ياكل شوارب. والله وجبنا وحيد تعال. شارب شنو كارمل عنده. دخني. مدة. جات ابوي صار لك ساعة صنف فيني. ايه. كان علم طالع من الواد علم. كان انت طايح من عميت ما شفتهم. ابوي قبل النسوان ما تاخذها قبل بزمان قبل مو بزمان هسه بالتاتو قبل ما تاتو. انا انا هم سفوليا شو اسمه ببلد وهي على العلج وانا على العلج. اول بلد. انا هسه ما دام هاي قبل لا اكو خير. انت ما تحكي. لا. انا خايف احكي. هو من هنا. امهات القمر. يعني اللي يركب بروسنا. تو النرجيل. هسه شنو مدرجة؟ لك يومين. ان شاء الله لا يومين ابويا ولا هاي يومين مسلمها ان شاء الله. سلمها. انا تقول باليونان. بس انت لك مريض. ابويا الدولة بحياتها هاي الدولة مالتها ما سوت زين. بس هاي الزين يا مال ابويا هاي العضو برلمان كذابة. هي الدولة بيتها تقشف يا بعد ابوك. لا لا كذب ما تقشف ماكو هيك. ابويا قلنا 10 ولا 10. ابويا مو 10 ما عندي فلوس. اي ابويا. اللي يجي كم؟ راح اقول له عمي هاي العضو برلمان تعطيك 20. خوش. ومن عمك 20. والله مش وخاف مرة بيكم. ابويا خاف مرة بيكم. ها ابويا انا اروح لليونان وانت روح البتاوي. أهنئ نفسي وأخواتي بمناسبة اسمع ابوي. الذي أصبح العالم يتسابق لرفع اسمع. التقدير والاعتزاز. شو تقول ابوي؟ المرأة مزيدا من والله كذا تقول. النجاح هسه والله حكي والله يقول. في ميادين الحياة والعمل. اسمع. وأتقدم بالشكر والتقدير لإخواننا الرجال الذين أود أن أذكر ابويا ما تسمع. ابوي سمعت. جا ابويا ايش مالك الله. خوش مالك لعبه ابو كرم نص وراك ابوي. يلا ابويا نروح لهم. روح لهم ابوي. يلا ابوي هسه طفي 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 وروح لي خوش بنات مش وراك فوق. بعد ابوك شوف على يلا. حساب هي يلا نروح. نروح ابوي بعد ابوك. توكل توكل بالله. والله الله محمد علي. خلنا نشوف اخوي الصغير. شوف يا تاخذ ابوي بعد ابوك. ها؟ لا. شوف 20 يا الله. ابوي ابوي. خل خابرهم احسن. خبر بعد ابوك احسن خاف طالعين ما شفنا منه. الله هو اسمه ابو كاظم مو ابو كاظم ابوي بعد ابو كاظم. اها. يا الله. ايش ما حصلت يا الله. اي الو. اهلا. الله يسعدك شيخ. حياك الله. شلونك؟ الله يحفظك. شو اخبارك؟ من زنجيل؟ اي ابوي يسلم عليك يقول احنا جايينهم. هلا ابوي هلا بيكم. انت موجود بالبيت؟ اي موجود بعد ابوك. جايينك عمي. هلا بك عمي. يلا ثم الله. هذا ابوي حصلت ابوي. اي ابوي يقول تعال. يا الله ابوي توكل والله يا الله. ابوي نسمع. هاي جايينكم شنو؟ ابويا اجونا بيت ابو زنجيل جيراننا. ابو زنجيل. اي هو عنده اثنين وليدات زين. أكيد. بس هذا الله بيك ابوي حفه شوارب لا تفشلني. ابويا من فدوه لا يجي. لا عفو جهان بعد ابوك. ابويا كان انا اسال الله الله ومحمد وعلي يكون ياخذ شمع عندي وارتاح. يا الله. هذا الحمل. قول آمين. شوارب كان لا. امين. اقول امين. ابوك. يا ما اصدق. يا الله شلونه؟ يا الله. اهلا وسهلا. السلام عليكم. حياكم الله. شلون خالد؟ قوموا قوموا خطاج. ما اصدق. العم. العم وسهلا. الله يسلمك. هلا عمي. هلا بيك. الحوت. هلا بيك. تور شو بيك ابوي؟ نعم تفضل تفضل عمي. يا تفضل. الله يا الله اللهم صل على محمد. ونفسي. يا شفت لك صير. خيا شوف ابو الاسود ابو الاسود مثل الرجل القديم هو يا قلت لك قلت لك. يما يما كون يصير اللي ربي. الله بالخير. شلونكم عمي؟ الله يحفظك. 100 هلا بيكم. والله بالليل الرجال تضيع شرحوا طوال زنجيل ولا خوش ولا ما عندك قالوا والله. والله عندي بنات ما طلعت عندي فاتي وبوفي بناتي. والله شو اسمه هذا يستطيع وانا تعرف ارامل خطيه. واحد بحادث عمل حيوانية والثاني سود عليه. اي والله. هاتي. والله هم يسلموا لها الرجال خوش ولا تعال بيه فاتيه بوفيه. ابويا. ابويا تعال تعال. انا الولي. اقول لك يعني. اقول انا الولي. تعال يا ابو لا خذ لي هو قاعد. ابويا. قاعد ابو زنجيل. هاي. الف عافية ابويا. بعد ابوك عيب من هذا جيراننا استقرنا. احنا مستقرين. انت مستقر ابوي مستقر عدل بيك. ويا كله تقضينا. وش بيكم ابوي؟ عمي. وش بيكم ابوي؟ الله يساعدكم. رسالة. زنجيل. نعم. شحوط عمي. هاي فاتي وهاي بوفي. نعم احنا بطلنا لا غندور ولا بوفي. ليش؟ ما صارت لنا الشغل. ها تركوا بطلتوا. يما شو البندقية؟ ابوي حكم يبطلون. حياتي والله فشلتنا. عمي. عمي. يا خدمة فاتي وراها 20 مليون وبوفي هم 20 مليون. عمي لو 60 مليون ما اريد. عمي انت خاف بس عضو برلمان هاي شو اسمها هي؟ فتون. فتون هاي مثرف. ما اعرف. قالت مقدما نيابة عن الدولة انا إيه؟ تاخذ بناتي. لا بل ما اريد شيء. من عمك. ما اريد. ما اريد. ما اريد. وجوهن هنا. عمي انا دخلا ما يصرفون هواي هاي بخت كبيرة هاي عند فلوس. عم بطلنا. وعيني ابو زنجيل ضيفين ولا ابوي؟ هاي مقدمه هاي مقدمه. بلكي بتقنع ولدك. والله لا. ما عمك. لا عمي عندي مقدم. لا والله مقدم مقدم. وين نزيتي وين نزيتي؟ بويا بينا عصابة هاي. يلا عصابة عمي. عم عصابة. عصابة. الله يلا. عصابة. فشلتوني. ولا هم. وين تروح ان شاء الله؟ احنا ما نريدهم. وانت ياخذ شيء يعني عضو برلمان وطلع 20 مليون ومقدما انت ثاني. زين قبل ولا سيب اخذ الفلوس بعد مالي. حسب الضيم. ايش ما يحتاج؟ كامل فرح فلوسك لا اريد اخذ بناتك كمل الشغلة. شو تريد يا ابو شو تريد؟ تعال علي تعال علي. انت تعال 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 هسه عضو ابويا لا عشان 30 مليون ما بيها مجال. لا فوق الضيم الضيم. شلون؟ راح يظل مو ضيم. ابويا قلبي قلبي تاخذ سيجارة. قلبي. ابويا ابويا ابويا. خلي خلي. ابونا مات ابونا مات قلب العاصي. الله فقنا منك الله فقني.